السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معنا في قناه اميره الاعمال اليدويه. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا واحد الحشوه نتاع خبز الطاكوس. هذا الخبز كيبغيوه الوليدات بزاف، كما كنعرفوا ملي كنخرجوا على برا كيتشهاو الوليدات. انا هنايا عندي تقريبا فايته نص كيلو نتاع صدر نتاع ديك الرومي، وعندي هنايا بصله صغيره مقطعها رقيقه، والتوابل ديالها شنو غادي نحتاجو بسم الله رشه نتاع الملح. ما غاديش نكثر بزاف لانه البيبي سبق لي راني مرقداه في الملح والخل. وغادي نزيد معلقه صغيره نتاع الصلصه، معلقه صغيره نتاع الصلصه الحاره، هنا عندي البهارات. هاد التوابل عندي هنايا نتاع الشاورما، وغادي نستعملهم حتى في هاد الحشوه هذه. انا هنايا عندي ملعقه مع مرش، وعندي معلقه نتاع المطارد، هكا معلقه، نجيب معلقه ما كانتش حدايا. غندير راس ملعقه نتاع السودانيه الحاره، وملعقه نتاع الصوجه، ها ملعقه، ورشه نتاع الثوم، رشه خفيفه هكا ثوم بودره. وكنديروا هاد المقادير قد ما درناهم يعني وخليناهم رقدوا قد ما كتكون النتيجه احسن، يعني ديك الشرموله كياخذوها مزيان مزيان. انا دابا غادي نزيد واحد الاضافه، معلقه صغيره نتاع الزعتر. هنايا غادي نحكو هنايا بين واحد هكا، ونحرك هذا الخليط ديالي. وغادي نعطيكم واحد الصلصه اللي هي عباره عن مايونيز، ولكن غادي نزيد فيه انا واحد النكهات زوينين بزاف كيعطيوه مذاق زوين. ونحركوا هاد الصلصه ونخليوها ترتاح يعني واحد شويه، عاد ندوزو باش نطيبوه. ودابا انا باش نحضر الحشوه، هنايا جبت مقلاة ودرت فيها واحد 4 المعالق ولا 5 نتاع الزيت. وغادي نجيب الحشوه ديالي اللي رقدات واحد ساعه ونص من بعد ما سخن الزيت، وغادي نضيفها عليه ونحركو بملعقه خشبيه هكا. هاد الحشوه راه كتجي جديده وجديده بزاف. نبقاو نحركو عليها كنحطو بهاد القطع اللي طابو لينا هكا ونخليهم. ودابا الحشوه ديالنا كطيب، وغادي ندوزو كما قلت لكم في الاول الصلصه اللي واحد الصلصه زوينه بزاف. انا هنايا عندي هاد الطاسه، ماشي طاسه يعني جبانيه، عندي فيها هنايا بيضه وحده كامله، وعندي فيها واحد شويه الملح تقريبا نص ملعقه، وعندي هنايا فرماج ساندويتش انا ما توجدش ليا مثلثات هكا، غادي نضيفها حتى هي كتعطي نكهه زوينه. وغادي نضيف واحد 3 معالق نتاع الخل، وغادي نضيف واحد ملعقه كبيره نتاع المطارد. وعندي هذا الخلاط هذا غادي نخلط هاد المكونات مزيان هكا، يعني كنحسوا هاد المكونات تخلطات لينا مزيان. ودابا من بعد ما خلطت يعني هاد المكونات كامله، غادي نبدا نضيف الزيت بشويه بشويه، وفي نفس الوقت نخلط هكا
حتى هذا الخليط كينسجم لينا وكيبدا كيختار هكا. دابا راه بدا كيختار، نبقاو نضيفو واحد 2 ملعقات شويه بشويه حتى كينسجم لينا الخليط. ودابا التنسيمات اللي قلت لكم غنزيدها في الاول، غادي نزيد واحد راس ملعقه نتاع الزعتر، وواحد ملعقه نتاع الصلصه. انا هذه اختياريه هكا. ونخلط هاد المكونات. ودابا ان شاء الله غادي ننتقلوا كيفاش يعني نلفوا هاد الطاكوس. انا هنايا كما شفتوا الصلصه اللي جهزتها معكم راه صبحت عندي جاهزه، كتجي على هاد اللوين. وهنا عندي واحد الكميه نتاع البصله ومطيشه راني مشحراهم في نفس يعني في نفس المقلاة اللي شحرت فيها هذاك الصدر نتاع الديك الرومي. انا هنا كما كتشوفوا مطيشه راني ضفتها حتى تشحرات البصله باش ما كتجيش هكا منيها. والفريت كيبقى اختياري على حساب نتوما الا بغيتو ديروه فيه او يعني تخليوه بوحدو. ودابا بسم الله غادي نبداو نلفو. غادي ندير اول حاجه غندير هاد الصلصه كندهنوها هكا وكنجيبو هاد القطع هكا كنديرو على حساب الكميه. طماطيش حتى هي هكا، والبصله هكا. ملي كنوزعوها باش منين كنلفوه كيجي هكا الخليط موزع عليهم كاملين. والفريت غادي نزيد الفريت هكا ونشدوه هكا. غادي نجيب عويدات نتاع الكوردون هكا وغادي نبدا نثبت هكا. انا دابا غادي نستمر على الحشوه ديالي تنعمرها كامله في الطاكوس. ودابا هاد الخبز نتاع الطاكوس من بعد ما لفيناه يعني ودرناه في الاله نتاع البانيني راها كتعطيه هاد الخطوط هادو هكا كيجي زوين ومقرمل بزاف. دابا بسم الله غادي نفتح باش نوريكم من الداخل كيفاش جا. كيجي بهذا الشكل هذا كيجي زوين وزوين بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا في التعليقات الزوينه ديالكم. يعني ومره في الوقت فين كنديروا هاد الوصفات للوليدات ديالنا عوض ما ياكلوها على برا كنحضروها لهم حنايا كنعرفوا يعني شنو مجهزين فيها. يعني كلشي الادوات اللي يعني غادي نخدموا بهم كلشي كنكونوا معقمينهم في البيت. كما كتعرفوا الماكله نتاع برا شحال من مره واحد يعني كيتصادف مع شي وجبه كيأدي اكثر من هذاك الثمن تاع هذيك الوجبه. لذلك انا اقترحت عليكم اليوم هذه الوجبه. كنتمنى ان شاء الله وكان تذوقوها معايا بالصحه والراحه وكنهديها لجميع الوليدات يعني اللي كيكونوا هكا كيعجبهم هذه الوصفه. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. شاركوا في القناه ضغطوا على الجرس كيصلكم الجديد ان شاء الله.